السلامة. يلا. الله يسعد صباحكم. أنا سعيد عسلية من أم الفحم، إنسان مع إعاقة جسدية. بحب أوصل رسالة لمجتمعنا العربي، إنه إحنا ناس غير معاقين، فإننا نعيش في مجتمع اللي هو معيق. فإحنا عملنا هذا اليوم في هذا الشهر اللي هو بيجي يوم المعاق العالمي. فإحنا من هون من نبعث.